ان شاء الله صحة ابو صبيح. على قلبك. الحمد لله. طمني شلون صار كتفك؟ الحمد لله، عرضية جرح براني. الحمد لله. بتعرف سمعو، انت شاب طيب كثير، وانا كثير مستغرب، يعني واحد مثلك ليش لا يتطوع مع العسكر؟ إذا بقول لك ليش طوعت مع الضابطية يمكن تزعل مني. لا سيدي ما راح ازعل، احكي. يا سيدي أنا طوعت مع الضابطية مشان شغلة واحدة بس، مشان آخذ بتار أبي. شفت كيف زعلت؟ لا ما زعلت يا سمو، بس مقدر قد ايه جرحك صعب. أبي الله يرحمه كان زلمة فقير ودرويش ومسكين، كان حارس بهالحارة، كان همه الوحيد إنه يطعمينا أنا وإخواتي حتى يشوفنا عم نكبر قدامه. بس يا حرام ما لحق يشوفنا عم نكبر منوب، وراح بدون ما يودعنا ولا نودعه. صعبة يا صبحي، صعبة كتير بيوم من الأيام إنك تفيق تلاقي أبوك مختفي من عوش الدنيا. دم أبوك برقبتي يا سمعو طول ما أنا عايش. لا يا صبحي، أنا بريتك من دمه قدام رب العالمين. بعدين أنت ما دخلك بالشيء اللي عمله أبوك، أنت أخي يا صبحي، أخي. كبير يا سمعو، والله العظيم كبير، ومعروفك هاد ما رح انسى لك إياه طول ما أنا عايش.